في تأبين السفارة الروسية لوفاة الفنانة سميحة أيوب، نسجت قصيدة رثاء بهذه المناسبة. سميحة أيوب بنعرف سيدة المسرح التي بكتها الخشبة وضجت لها الذكرى. في ليلة مصرية روسية امتزجت دموع الوفاء بنور الذكرى، ووقف الفن احتراما لاسم نقش على جدران الخلود. سميحة أيوب أيقونة المسرح العربي. القصيدة: يا سيدة الخشبة الولهى وملهمة السنا، يا سيدة الخشبة الولهى وملهمة السنا، يا من نثرت الفن شمسا في الدجى والزمن، مرت سنونك في العلا فكانت المسرى لنا، صوتا على مسمار وجع الحرف قد سكنا، من مصر تبدأ كل سيرة نبلك الأسمى، ومن عيون موسكو سافرتي فازدهنا، أحببت سنة سلافيكي وصدق طريقه، أحببت ستانيسلافسكي وصدق طريقه، أحببت ستانيسلافسكي وصدق طريقه، فكنت صادقة التمثيل وحرة المحنة، يا زهرة نبتت على ضوء الخشوع فكبرت بين الوجوه المطمئنة والمتوسمة، كم هز وجدان الجموع أداؤك، وكم شهدت الخشبة كيف نجوما كمونا، كم هز وجدان الجموع أداؤك، وكم شهدت الخشبة كيف نجوما كمونا، في كل مشهدك ارتقى جرح البلاد، وصرت للضمير مقاما لا يستهانا، وجاء يوسف حفيدك بالهوى طفلا، فوهبت وقتك للأمل لا للزمن المهدنا، حتى إذا جاء صلاح صار فرحا في العيون، وصورة خالدة في القلب مطمئنة، واليوم نمسح دموع موسكو والقاهرة، فالمسرح يبكي وكل الفن قد حزنا، يا سميحة أنت فينا لم تغيبي، كل خشبة تنادي وكل مقطع وضنع. نسأل الله له الرحمة والغفران، ولسائر موتى المسلمين في كل مكان وفي كل زمان. تحياتي.